السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم حبايبي في حلقة جديدة وريفيو جديد. ريفيو النهاردة من الحاجات اللي اتشهرت جدا جدا في الآونة الأخيرة على السوشيال ميديا، وبلوجر وانفلونسر وأطباء كتير كمان نصحوا بيها. هي النت لوك كبسولات، يعني حل مثالي ان هي تقضي على حب الشباب الشديد بشكل نهائي وسريع، من غير ان هي ترجع مرة تانية ولا تسيب اثر. طبعا كلنا عارفين ان للأسف الشديد ان حب الشباب من الحاجات المعقدة جدا، واللي يمكن بتاخد وقت كبير عشان نتخلص منها، وفي ناس بتسيب معاهم حفر وآثار بتفضل معاهم مدى الحياة. النت لوك من الحاجات اللي بينصح بيها اطباء كتير، فعشان كده انا حابة النهاردة اكلمكم عنها، ازاي بتستخدم وازاي تأثيرها على الجسم، وهل هي ليها اثار جانبية وهي فعلا بتخلصنا من الحبوب الشباب، ولا بيكون تأثيرها مؤقت. كل ده واكتر هنعرفه، ولكن تابعوني للنهاية. اشتركوا في القناة لو لسه جداد معايا في القناة عشان قناتنا تكبر بيكم وليكم، فضلا وليس امرا. وصلوا الفيديو ده لاكبر عدد من اللايكات، و صلوا على الحبيب، واكتبوا لي بقى اقتراحاتكم وارائكم لفيديوهات جديدة حابين اكلمكم عنها الفترة الجاية. دواء نت لوك بينظم افرازات الدهنية اللي بتبقى موجودة تحت الجلد، بيمنع الافرازات الدهنية الزيادة ان هي تكون حب شباب في البشرة. عشان كده هو يعتبر من اشهر الادوية في المجال الطبي، واللي دكاترة كتير بينصحوا فيه ان هو عشان يقضي على حب الشباب. الكبسولات بتحتوي على شكل من اشكال فيتامين A اللي بيعمل على تقليل نشاط وافراز الغدد الدهنية في البشرة، وبالتالي بيقلل من الافرازات الدهنية، وبيساعد في تحفيز وتجديد خلايا الجلد. فعشان كده هي من الحاجات المشهورة جدا ان هي بتقضي على حب الشباب الشديد اللي مش بيستجيب للعلاجات الاخرى. مهم جدا جدا في حالات حب الشباب اللي مش بينجح معاها بقى الكريمات والعلاجات الموضعية او حتى المضادات الحيوية، بيقضي على حب الشباب المعقد وكمان البسيط الموجود في سواء في الوجه، الظهر، الكتف، وايضا حب الشباب اللي هو بيبقى على شكل اكياس. اهم حاجة بتميز كبسولات نت لوك عن الانواع الاخرى الموجودة في الصيدليات انه بيقلل من افراز الدهون والزيوت في البشرة، بيمنع الافرازات الدهنية الزيادة اللي بتكون حب شباب، بيقلص بشكل كبير من حجم الغدد الدهنية، وايضا بيصغر حجم المسامات في البشرة، بيمنع نمو البكتيريا اللي بتسبب حب الشباب بسبب احتوائه على خصائص مضادة للالتهابات. فعشان كده كبسولات نت لوك من الحاجات الفعالة في علاج حب الشباب المتكيس او البسيط بشكل نهائي. بيمنع الافرازات الدهنية اللي بتسبب في تكوين حب شباب، بيخلصنا من حب الشباب اللي مش بيستجيب للمضادات الحيوية. يمكن اكتر ناس للأسف الشديد بتعاني من الحبوب هي اصحاب البشرة الدهنية، لان البشرة الدهنية بتفرز زيوت كتيرة قوي قوي قوي، والبشرة كمان الحساسة والبشرة وردية. فعشان كده هو علاج فعال جدا مع انواع البشرات دي، بينظم بشكل ملحوظ وبيحسن بشكل كبير جدا من زيادة افراز الغدد الدهنية، وبيمنع التهاب الغدد الدهنية. فهو رائع بشكل كبير جدا، فعشان كده اطباء كتير وعشان كده ناس كتير جدا بتنصح بيه. بعض الناس مينفعش تستعمله في حالة مثلا فترة الحمل او الرضاعة، او لو بتخططي للحمل فضروري ان انت تتكلمي مع الطبيب. لو في حالة كسور الكلى او الكبد، او عندك حساسية تجاه اي من مكونات الكبسولة، فلازم تتكلمي مع الطبيب قبل استعمالك ليه. ويقال ان هو ما ينفعش نتبرع بالدم في حالة استخدام الكبسولات نت لوك. طيب الاعراض الجانبية اللي انا لاحظتها اثناء استعمال الكبسولات، احيانا بيحصل للأسف الشديد جفاف في البشرة،
تشقق في الشفتين. فعشان كده نحاول نتبع بعض النصائح، ان احنا طبعا نستخدم مرطب يكون قوي للبشرة ومرطب للشفايف باستمرار، طبعا يكون تحت اشراف الطبيب وحده هو اللي هيحددلك نوع المرطب اللي يكون مناسب لبشرتك. نتجنب تماما المياه السخنة، نحاول نستبدلها بالمياه الفترة لانها للأسف الشديد بتعمل اكتر على جفاف البشرة. حتى دايما بنصحكم لما نيجي ناخد شاور نحاول نلتزم ناخد الشاور بتاعنا بالمية الفترة، ده تجنبا ان المياه السخنة بتشيل كل الزيوت الموجودة في البشرة، على المدى البعيد بتعمل جفاف، والجفاف بيحول الى تجاعيد. كبسولات نيتلوك ما بتستخدمش الا من قبل الطبيب المختص وبوصف من الطبيب المتخصص عشان ما تسببش اي اضرار. ومهم اوي ان احنا نتبع بقى نعمل اجراءات زي تحليل وظائف الكبد، اجراء فحوصات نسبة السكر في الدم، فحص الحمل بالنسبة للنساء المتزوجات في سن الانجاب، وشوية حاجات تحاليل ممكن الطبيب ممكن يطلبها منك. بيحددلك الطبيب الجرعة اللازمة تبعا لنوع الحبوب وشدة الحالة، فالموضوع طبعا بيختلف من شخص لآخر. بيحدد ايضا المدة المحددة لكورس العلاج، فعشان كده حاولوا ان احنا نلتزم بالكلام اللي الطبيب وحده هيقوله عشان نتجنب اي اضرار. الجرعة الاعتيادية بتكون يعني في العادي بيتم تناول من 1 إلى 2 كبسول في اليوم، اما كورس العلاج بيتراوح ما بين 3 ل6 شهور، ممكن تزيد او تقل المدة حسب الحالة ومدى استجابتها للعلاج. يفضل تناول الكبسول مع مية، مع كوباية كبيرة من المية، او بيتم استخدام الدواء لمدة ما بين 3 ل6 شهور على حسب تعليمات الطبيب وعلى حسب حالة استجابة المريض للعلاج. نتجنب استخدامه في حالة ان احنا بنزيل الشعر بالليزر. ونحاول بقى علينا شوية حاجات، مثلا انه نيجي نغسل بشرتنا نهتم باستخدام غسولات تكون مخصصة للبشرة اللي فيها حبوب. نقلل استخدام الحاجات اللي فيها عطور لانها بتسبب تهيج الجلد. لما نيجي ننشف بشرتنا بلاش نستخدم المناشف القطنية الموجودة في كل البيوت، نحاول نعتمد على الاوراق المنديلية ونتخلص منها بشكل سريع لانها بتمنع انتقال العدوى من مكان فيه عدوى لمكان سليم. الحاجات دي تشربي كمية كبيرة من المية، تحاولي على طول تغيري من الوسائد بتاعتك الخدادية المفروشات اللي بتتفرش عليها. مع الكبسولة دي هتشوفي نتائج سريعة وعظيمة جدا هتشكريني عليها من كل قلبك، ومن فرحتك هتدعيلي ان شاء الله. في النهاية بتمنالك الصحة والسعادة من كل قلب. الفيديوهات اللي فاتتك هي دلوقتي ظاهرة على الشاشة، تقدروا تشوفوها، تضغطوا عليها بس هتتفرجوا عليها. وما تنسيش بقى زي ما انت استفدتي في دي غيرك عن طريق ان انت تعملي لايك، تعملي شير للفيديو في وسائل التواصل الاجتماعي المختلفة. ما توقفوش عندك، انشري كمان على صفحتك الخاصة على الفيسبوك. دمتم حبايبي في امان الله، واللي عنده اي اسئلة فاكيد اكتبوها لي تحت في الكومنت، هرد عليكم ان شاء الله. اشوفكم في حلقة جديدة.